And his name is John C. No, God! بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحب بكم يا شباب في قناة أحمد العيسوي، قناة تلبي كل احتياجات الأسرة، ومع فيديو جديد من فيديوهات اصلح أشياء منزلك بنفسك. النهاردة معانا يا شباب خلاط، وهنشوف إيه مشكلته. طبعا كان في خلاط قبل كده كنت شرحته على القناة، وهتلاقوه في الرابط بتاعه برضه، هتلاقوه أسفل الفيديو، اللي كانت الزرار بتاعته معلقة وبايظة وصلحناها. النهارده الموتور ده يا اخواتي، الخلاط ده يا شباب مش عارفين مشكلته ايه، فما بيشتغلش يعني. حتى البتاع بصوا دي تقيلة. فاحنا هنشوف بقى المشكلة بتاعته كده، وهنفك مع بعض ونشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا الموتور بيلف ازاي. طبعا كده المبينة شكلها فيها حاجة، او الموتور بتاع الخلاط بصوا بيلف بالعافية على اي سرعة. طيب هنفك ونشوف ايه اللي ينفع ايه يتصلح، ولا هنغير الموتور، ولا هنشوف ايه العيب بتاعه بالظبط. وخليكم معايا. نفصل بقى الكهرباء. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم.
حطيت له زيت وسبته 5 دقايق، الزيت ايه يلاقي فيه شويه كده المسمار. بعدين جيت بالمفك دوت كده، وبالراحه كده من هنا كده على المسمار، بقيت ادق دقه صغيره، يعني مش بتاعت قوه، لا ده دقه كده حنينه خفيفه خالص، لغايه ما لقيت المسمار ابتدى يلف معايا. خلي بالك وانت بتدق ما تخليش المفك يجي جنب الاسلاك دي، لان الاسلاك دي خفيفه، لو اتقطعت كده خلاص شكرا ايه الموتور. هو بس كده الحاجه بتاعتنا. مسكنا هنا بالزراديه فجرح في الاكس، فاحنا ايه بس حته صنفره ناعمه وهنحاول ايه نعملها. طبعا لفيت حته الفوطه ديت على اللسانه هنا، وقعدت برضك ادق عليها كده، لا بالراحه لغايه ما خرجتها، وهي خرجت بالجلبه بتاعتها. الجلبه دي قفشه في قلب الدراع او المسمار بتاع الموبينه، فدي هنحاول بقى نفكها كده مع بعض. وعلى فكره نسيت اقول لكم يا اخواني، كنت جايب بقى عندي موتور، عندي الموتور اللي هو بتاع نفس الموتور دوت، نفس موتور الخلاط اهو عندي، فده احتياطي عندي اهو. قلت الاول الموبينه دي ما اشتغلتش، نبقى نجيب نركب اللي هي الموبينه الجديده دي، فاحنا بنحاول معاها، والله نفعت نفعت، ما نفعتش هنركب الموبينه الجديده، الموتور الجديد. بس ادينا اهو بنحاول معاها، لانها الجلبه قفشه جامد في قلب الدراع. طب بتطلع دي كانت محجرة، هي اللي بتخلي الموبينة تلف بالراحة زي ما انتوا شفتوا في أول الفيديو.
طبعا الحتة دي بحطها عشان مكان الزرادية ما تفضلش تقرب تاكل في قلب الجلبة. يا اخواني طلعناها. طب حتة الصنفرة يا شباب، هنحاول بقى نصنفر ايه من الدراع ده شوية. طبعا ما ينفعش ده، ممكن نعمله على الجلخ. ما ينفعش طبعا على الجلخ، لان الجلخ ممكن ياكل منه كتير. فانا يا دوبك بس عايز ايه، يا دوبك حاجه بسيطه خالص منه، لان لو عملناها على حجر جلخ، الجلخ ممكن ياكل من الدراع جامد ويخلي الموبينه تقعد تلعب في قلب الجلبه بتاعتها. احنا بس عايزين ايه، ننظف بس مكانها، حته صنفره كده، ونفضل نلف دايما ما يدور كده. شكرا شباب. هنعوز بقى نجيب شحم